محبة وسلام. العلاقات مهمة ومفيدة لنا، فهي تجعل حياتنا أكبر وتعرفنا على أشياء جديدة وتساعدنا على التطور إلى نسخ أفضل من أنفسنا. ولكن مع ذلك مهما كانت العلاقات مثالية وأكثرها توافقاً مع الأشخاص، سيكون لها عيوبها، لأنه ليس هناك شخص كامل 100%. لذلك بطبيعة الحال لا تخلو العلاقات من بعض التصادمات، ولكن هناك علاقات تحط من قدرنا كأفراد عن قصد أو دون قصد. فعندما تتفوق اللحظات السلبية على اللحظات الإيجابية، وعندما نشعر بعدم التوافق أو عدم المقدرة على التوازن بهذه العلاقة، فقد نتساءل: هل أنا في علاقة سامة؟ إذن ما هي العلاقة السامة؟ العلاقة السامة هي تلك التي يشعر فيها أحد الشريكين أو كلاهما بأنه محاصر أو مسيطر عليه ومستنزف من قبل الآخر. فغالباً ما تتميز هذه العلاقة بأنماط سلوكية مدمرة ومتكررة لإيذاء الآخر. أيضاً هي علاقة غير مدعومة من الطرفين، حيث يوجد صراع ويسعى أحدهم إلى تهميش الآخر، مع وجود منافسة وعدم احترام وانعدام التماسك. سميت بالعلاقة السامة لأنها تضر الشخص عاطفياً وعقلياً وجسدياً، وتستهلكه صحياً على مدى فترة من الزمن، ولا تقتصر فقط على العلاقة الزوجية أو العاطفية فقط، وإنما تكون هناك علاقة سامة بين صديقين، أو بين أحد الوالدين والأبناء، أو بين الأخوان، أو أحد الأقرباء المحتكين مع بعضهم البعض، مثل زوجة الابن أو أم الزوج، وهكذا. ولكن الصورة الأكثر وضوحاً للعلاقة السامة نراها بين الشريكين العاطفيين أو بين الزوجين، لأنها علاقة مزدوجة تحكمها المشاعر بحساسية أكبر من أي علاقة، لذلك تكون هشة اتجاه أي ضغوط. عندها يصبح التعبير عنها بأنا وأنت بدلاً من نحن. إذن لماذا أدخل في علاقة سامة؟ من المعروف نحن من نجذب أنماط معينة من الأشخاص إلى عالمنا، وهذا ما يجعلنا ندخل في علاقات نحن من ساهم في بنائها. وطبعاً بدون وعي منا غالباً ما يختار الناس شريكاً يتناسب مع دفاعاتهم، ولا يدركون أن السمات غير المرغوب فيها لشريكهم تتطابق مع سماتهم الخاصة. على سبيل المثال، إذا كانت شخصيتك تميل إلى دور الضحية، فقد تجذب إلى عالمك شخصية الجلاد. أو إذا كانت شخصيتك مترددة وضعيفة، سوف تجذب لعالمك الشخص المتسلط، وهكذا. نحن نجذب من يغلق لنا فجواتنا. إذن دعونا نتعرف على علامات العلاقة السامة. ما هي؟ أولاً، عدم الاحترام أثناء وبعد الجدال. الجدال وارد في كل العلاقات، فلكل شريكين طريقتهم الخاصة في صياغة الجدال. فالبعض مثلاً يفضل ترك مساحة للشريك بالتعبير عن نفسه، والبعض الآخر يفضل الانسحاب والابتعاد والتزام الصمت لحين هدوء العاصفة، بينما يفضل البعض الآخر معالجة المشكلة
وجها لوجه. وهذا ما يحدث في وجود علاقة صحية مفتوحة يحترم بها الشريكين بعضهما الآخر في إدارة الجدال. أما في حال العلاقة السامة فلن يحاول الشريك إعطاء فرصة للتعبير وسماع الرأي الآخر، وإنما العكس، يفرض رأيه ويحاول بكل الطرق إنهاء الجدال لصالحه، وكأن في حلبة مصارعة، ويتجاهل شعورك بعدم الارتياح. هذا لا يمثل فقط عدم الاحترام، وإنما هو أيضاً علامة على السلوك المسيطر. ثانياً، إتقان لعبة اللوم. الشخص السام دائماً ما يلقي اللوم على الآخر أو الشريك، لأنه يحاول تجنب تحمل مسؤولية أقواله أو أفعاله حتى بالمشكلات البسيطة. مثلاً، إذا نسى مفاتيح السيارة بداخل السيارة، بهذه الحالة راح يجعلك السبب الرئيسي لهذه المشكلة، ويبدأ بإلقاء اللوم عليك، فيوجه لك عبارة مثل خليتني أنسى، أو أنت السبب صرفت انتباهي، أو كان ممكن أن تذكرني، أو أنت من يجعل رأسي مزدحم بالأفكار وأنت سبب المشكلة، وهكذا، مما يؤدي إلى عكس المشكلة ويجعل الضحية يشعر بالذنب والتأنيب والإحساس بعدم فعل أي شيء بشكل صحيح. فتوجيه اللوم باستمرار سوف يجعلك تشعر بالفشل وعدم المقدرة لإنجاز أي شيء، والإحساس بأنه أنت سبب كل مشكلة. أما في حال وجود العلاقة الصحية فيتحمل كلا الشريكين المسؤولية. مثلا، هذا كان خطأي أنا، فيقول له الشريك بل كان يجب أن أنبهك، فهذا خطأي أيضا، فنحن بشر والأخطاء واردة. ثالثا، يناقش العلاقة مع الجميع إلا أنت. التواصل بين الشريكين هو المفتاح الأساس، فبدونه تصبح العلاقة سامة. فمثلا في حال وجود مشكلة بين الطرفين سوف يجلس الزوجان معا أو الشريكان ويحلان مشاكلهما. أما في حال وجود شريك سام فغالبا ما يفضل التحدث عن العلاقة إلى أصدقائه أو أسرته بدلا من مناقشتها معك، بل يتجاهلك ويتركك بالزاوية المظلمة. مثلا، هذا بخيل وما يصرف وما يهتم لي، أو هذه غبية وما تفهم شيء وما مهتمة لبيتها. وطبعا هذا الشيء راح يسبب ألم نفسي لما تسمع أن خصوصيات علاقتكم هي حديث المدينة والكل يدري بيها إلا أنت. رابعا، الشعور بالعجز والاستنزاف. عندما نفكر في علاقة صحية ومرضية نتخيل الشريكين في حالة من الهدوء والانسجام، مفعمين بالطاقة الإيجابية والراحة. أما إذا كان هناك شعور دائم بالإرهاق والعجز وشد الأعصاب في علاقتك فهذه إشارة بوجود خلل بهذه العلاقة، لأنه أمر مرهق إحساسك الدائم بوجود أخطاء بالأشياء اللي تفعلها، فلا وجود للتحفيز والشكر والامتنان، وغالبا ما تشعر أنك مدين لهذه العلاقة وأنك عاجز على موازنتها رغم محاولاتك المستمرة. فعند الوصول لهذه الحالة عليك أن تضع ذاتك في المرتبة الأولى، وأن تدرك متى تبدأ المشكلات في التأثير عليك نفسيا وجسديا.
فالشعور بالحزن المستمر وفقدان الطاقة بسبب شريكك ليس أمراً طبيعياً في العلاقة الصحية. فإنقاذ نفسك مبكراً من هذه العلاقة سوف يجنبك معركة طويلة لاحقاً، حيث يستغرق الشفاء فترة طويلة بعد الخروج من أي علاقة سامة. خامساً، الخوف من مناقشة أي موضوع. في حال وجود موضوع خاص يحتاج للنقاش مع شريك سام، غالباً ما تفكر 1000 مرة قبل أن تفتح أي موضوع، وقد تتخلى عن حقك من النقاش فقط للحفاظ على السلام. يعني تقول بلاها، خليني راسي بارد أحسن وما أفتح وياه هذا الموضوع. بينما في علاقة صحية وسعيدة قد تشعر بالراحة بنسبة 100% بالتحدث إلى شريك حياتك، سواء كان الأمر شيء خطير أو مشكلة بسيطة، فإن الثقة في شريكك الذي سيأخذ رأيك بعين الاعتبار أمر ضروري، بالإضافة إلى احترام أفكارك ومشاعرك. سادساً، التحكم في السلوك. توفير الحماية للشريك أمر صحي ووقائي، وقد يكون رومانسي بين الأزواج. فمثلاً يطلب منك الشريك الرغبة في العودة إلى المنزل مباشرة بعد انتهاء العمل لأنه يشتاق لك أو يفتقدك، أو قد يمنعك من أشخاص معينين لأنهم غير مريحين أو تأثيرهم غير جيد عليك، فهذا نوع جيد من تقديم الحماية والحرص. أما في حال وجود شريك مسيطر، سوف يتجاوز الأمر حتى بالملابس التي ترتديها أو الطعام الذي تتناوله، وحتى في وقت نومك، وحتى متى تصمت ومتى تتكلم والقائمة تطول. في كثير من الأحيان يكون الأصدقاء والعائلة هم من يلاحظون أنماط السيطرة هذه قبل أن يلاحظها الضحايا. لذا بغض النظر عما إذا كان شريكك يحب عائلتك أو أصدقائك، فسوف يبدأون بتصدير نصائحهم لك، خاصة إذا لاحظوا علامة سامة مثل علامة التحكم. سابعاً، التهديد بالانفصال. الشعور بالأمان هو أساس كل علاقة صحية يحتاجها كلا الشريكين، ولكن التهديد الدائم بالانفصال وترك العلاقة في كل مرة، فهذه علامة واضحة بوجود علاقة سامة. في هذه الحالة علينا التفكير بالأمر بجدية تامة، فتهديد الشريك لك يمكن أن يجعلك تشعر بأنه يمكن استبدالك بسهولة وعدم تقديرك، وهذا من أسوأ أشكال الابتزاز العاطفي، لأنها حالة تشبه المساومة، إنه إذا ما تتصرف مثل ما أنا أريد فأنت في الخارج أو أنت برا، وهذا ما يجعل العلاقة هشة للغاية. ثامناً، التضحية من جانب واحد. لكي تكون العلاقة صحية يحتاج كلا الشخصين إلى العطاء بشكل متساوي. أما إذا كان العطاء والإيثار والتنازلات من طرف واحد والطرف الآخر غير مكترث وغير مهتم لتعزيز العلاقة، فقد يكون ذلك علامة على وجود سلوك الاستغلال والاستنزاف للطرف الآخر، بل وتدمير ذاتك واستهلاكها لصالح الشريك السام. تاسعاً، الانتقاد الدائم والتفكير بالأخطاء الماضية. جميعنا يرتكب أخطاء، ولكن
إذا لم نستطيع أن نتجاوز عن زلات بعضنا البعض، فإن فرص وجود علاقة صحية تصبح شبه مستحيلة. إذا كان شريكك يذكرك باستمرار بالأخطاء التي ارتكبتها في الماضي، فهذا شيئاً محبطاً للغاية، لأنك قد تشعر أنه لا يمكنك التقدم خطوة للأمام أبداً، لأنه كلما حاولت التقدم عادك للوراء. في النهاية، فإذا لم يستطيع شريكك بالتخلي عن أشياء من الماضي، فقد حان الوقت للتخلي عنه. يجب أن تدور العلاقات حول التقدم وبناء أسس قوية للمستقبل، وليس سحب الأخطاء القديمة والانتقاد الدائم كلما كان ذلك مناسباً لحججهم. 10. السلوك المسيء. إذا كان شريكك عدوانياً اتجاهك، مثلاً تعنيفك بالضرب جسدياً أو انتهاك حقوقك جنسياً، فهذه علامة حمراء كبيرة تحتاج لإنهاء هذه العلاقة على الفور. لا تنخدع بأعذارهم واعتذاراتهم. الأمر نفسه ينطبق على الإساءة اللفظية الموجهة إليك، والتي يمكن أن تكون مثل التنمر والتعليق على مظهرك أو الشتائم والتحقير، أو يجعلك تشعر بالإحباط والفشل. في هذه الحالة لا يجب السكوت والرضوخ، لأنه سوف يتفاقم الوضع، وبالنهاية أنت من يخسر ذاته. هذه كانت أبرز علامات العلاقة السامة، وهناك الكثير من العلامات السامة، مثل يحاول الشخص السام إيهامك بأنك شخص غير طبيعي، أو يحاول تغيير ومحي شخصيتك، أو أنت لا تساوي شيء لولا هو، أو لا تستطيع أن تكون شيء بدونه، أو اتهامك بتصرفات لم تقم بها، والكثير من التلاعب الذي يستخدمه الشخص السام اتجاه شريكه من أجل لعب دور الضحية أمام الآخرين. فحافظ على سلامة ذاتك، فكسر النفس البشرية ألمها أقوى بكثير من كسر العظام، فإذا انكسر فيها شيئا لا يعود كالسابق. حتى وإن استطعت تجبيرها، سوف تترك أثرا حين تلتئم. فكن واعيا، ولا تتأمل أنهم سوف يشعرون أو يندمون أو يتغيرون يوما ما. فمن سوف يشعر ويتغير ويندم هو أنت، بعد أن تستفيق على خسارتك. تقول كوكو شانيل: لا تضيع وقتك في ضرب الحائط على أمل تحويله إلى باب. كانت معاكم الأخصائية بالصحة النفسية عايدة البصري.